السلام عليكم، كي درتو؟ يا ربي تكونوا على خير. كي درتو مع شي صيام؟ الحمد لله الحمد لله، ما كاين لا الشتا لا عطش، اللهم لك الحمد. اصلا النهار قصير وزايدون الحال بارد الحمد لله، ومبروك علينا الشتا. واليوم جبت لكم كالعاده كما وعدتكم دائما غنجيب قصص حقيقيه، يعني ما كنجيبهاش من قصص خياليه، لا واقعيه كتوقع، وهاد الناس كنعرفهم بزاف. وقصه ديال واحد البنت غنعطيوها اسم ديال سعاد. شكون هي هاد سعاد؟ هاد سعاد هي من عائلة يعني متوسطة. سعاد ما كملتش قرايتها، وبما ان ما كملتش قرايتها اذا ما كتخدمش، ما لقاتش شي خدمه، لان ضروري باش تخدم خصك يكون عندك شواهد، تلقى شي خدمه يعني خدمه مزيانه. اذا هاد سعاد شنو ولات كدير؟ وكي قلت لكم بما حكم انها ما كملتش قرايتها ما خداماش، اذا شنو كيبقى لها؟ حاجه وحده كتفكر فيها، هي الزواج. وبما ان عمرها ما تقدم لها حتى واحد يخطبها، شنو كتنوض؟ اضطرات تدخل المواقع الاجتماعيه. المواقع الاجتماعيه الاجتماعيه. وهذا حلم اي بنت، اي حلم البنت، وبالاخص كما قلت لكم اللي كتكون ما كملاتش قرايتها وما كيكونش عندها، ما كتخدمش، اذا كيكون هدف عندها واحد في الحياه هي تزوج وصافي باش تخرج من العائله ديالها. وكنعرف اي حلم ديال اي بنت، يعني تزوج شي واحد لاباس عليه، تعيش عيشه احسن يعني تزيد لقدام. اذا كما قلت لكم ولات كتدخل المواقع الاجتماعيه، يعني اي موقع كتعرفوا راه كتدخلوا، ولكن عندها فكره واحده، هو الزواج. فهاد الوقيته باش كتدخل المواقع الاجتماعيه تعرفت على واحد الشخص نعطيوه اسم محمد. تعرفات عليه، بداو كيتكلموا هو وياه في المواقع الاجتماعيه، تيتلاقاو في الحفلات يعني لي لايف. اليوم غدا هاد السيمانه هاد الشهر هكاك، يعني العلاقه ولات شويه كيتمسكوا بيناتهم. وهي كانت يعني صريحه، عاودت له بان كتمنى تزوج وتخرج من العائله ديالهم وتعيش تحقق الاحلام ديالها. ومحمد يعني واحد النهار مشى، بان يعني بحال كنقولوا حنا بالمغربي بدا كيحن فيها بزاف. ناض واحد النهار اللي عارفها باغيه تزوج، مشى اتصل بواحد الصديق ديالو، هضر له على سعاد بان واحد البنت مزيانه ومن عائله محترمه وهذه الى اخره، وطرح ليه الفكره ديال الزواج. داك الشخص قبل قال له واخا نتزوج بهاد سعاد هذه. اذا محمد شنو دار؟ رجع عند سعاد، قال لها سعاد، قالت له نعم. قال لها واحد السيد صاحبي باغي يتزوج وانا كنضمنو لك، وانسان محترم وغتعيشي عيشه معاه مزيانه وهذه الى اخره. شنو كان الرد ديال سعاد في النظر ديالكم؟ قالت له لا، انا ما بغيت حتى راجل نتزوج به، بغيتك انت. انا وليت كنبغيك وتعلقت بك بزاف وولفتك، وبصراحه انت هو الشخص اللي كنبحث عليه، يعني اللي كنتمنى يكون الزوج ديالي. هنا محمد كي كنقولوا حنا ماشي صدمها، ولكن قال لها واحد الصراحه ما كان قالها لا من الاول. محمد هنا قال لها يعني ما يمكنش تزوجها. علاش؟ لانه هو اصلا متزوج وعنده ابناء. هنا قال لها ودي انا اختي اسمحي لي، انا انت بالنسبه لي صديقه وكنحسبها بحال اختي، وانا يعني باش ما نكذبش عليك ونخدعك، انا راني ديجا مجوج، يعني انا اصلا راني مجوج وعندي وليداتي وين حتى الظروف الماديه ما نقدرش ناخذ جوج عيالات، يعني من الاحسن حاولي تفكري تاخذي الصديق ديالو. قالت له لا، يا اما انت ولا ما عندي ما ندير بالزواج. يعني حاول يقنعها، ورغم ذلك بقاو يعني بدا كيهضروا بيناتهم في الخاص يعني هكاك. المهم اليوم غدا في هذا الوقت هذه، بما ان سعاد شاف ان محمد متزوج وعنده وليدات وما غيقدرش يتزوجها، شنو بدات كدير؟ كتعرف رجال حدا اخرين، دخلت مواقع حدا اخرين، يعني كتعرف على رجال يعني مش من جنسيات اخرى، ماشي من البلد ديالها. فهاد الفتره هذه المهم وكي قلت لكم يعني بقات العلاقه بيناتهم كيهضروا في الخاص، وكيهضروا لا تلاقاو في شي حفلات، راه في بوتوت ولا في حفلات راهم كيهضروا بيناتهم، وهي راه كتقلب على راسها. هذه مساله عاديه، حنا حتى لهنا حنا متفقين. ولكن كانت واحد المفاجاه شويه يمكن زوينه يمكن خايبه. محمد في الاول رفض، ما بغاش يتزوج بها، قال لها لا انا ما نخدعكش وانا راني مزوج وانا هذه الى اخره. محمد لقى راسو بان بدا كيتعلق بسعاد وباغيها
ولا كيبغيها وباغيها يتزوج بها. المهم في الوقت في اليامات الاولى ما قدرش يقول لها حتى حاجه، خلى الامور غادا هكاك حتى واحد النهار يعني هضر معاه وياها في الخاص، قال لها بنت الناس اسعاد انا راه بغيت نتزوج بك جواز الحلال، واش قبلي بيا؟ سعاد في هاد الوقيته هادي كي كنقولوا حنا مشات شويه بعيد، ماشي شي حاجه خايبه، المهم بدات كتعرف ناس شويه، يقدر حتى ماديا احسن من محمد، سيرتو الا كانت شي دول تبارك الله يعني ميسورين بزاف. محمد اوكي قال لها راني بغيت نتزوج بك وتكوني الزوجه ديالي ثانيه ومستعده انا يعني اي حاجه نديرها المهم تكوني الزوجه ديالي. محمد شنو كيدير؟ لقى بان سعاد بردات من الجهه ديالو، ما بقاش كما كانت النهار الاول يعني تقلب فيه تسول فيه، لا كي كنقولوا حنا من المغربي ما بقاش كي شافتو كي ما شافتوش، كي هضرات معاه كي ما هضرات معاه، عندها المسائل عاديه ويقدروا يتلاقاو في اللايف، يقدر يهضرها ما تواجبوش، وتقدر مثلا يقول لها السلام كتقول له السلام، ولكن ما كتعطيش وقت كتهضر مع ناس اخرين. هنا محمد ولا كيحس بالغيره، اذا شنو بدا كيدير؟ ولا كيتبعها لي لايف اللي كتدخل لهم من لايف اللايف لاحظها بانه ولات كتهضر مع الرجال، يعني حتى طريقه الهضره ديالها اللي كتهضر مع ماشي هضره عاديه، يعني كتكون شويه ديال الحلاوه في الهضره هكاك الى درجات. المهم انا ما عرفتش الطريقه الصحيحه باش ما نقدرش انا كما قلت لكم كنجيب يعني كنجيب قصه واقعيه وما نقدرش نكذب ولا نزيد شي حاجه. المهم ما عرفتش كيفاش عرفها ان عندها اتصال بواحد الراجل اجنبي من دول عربيه اخرى ماشي من البلاد ديالهم هما بجوج، كما كي قلت لكم بعدا واحد الفكره نقول لكم بان محمد وسعاد من نفس الدوله ووياها من نفس الجنسيه من نفس الدوله. لقاها عندها اتصال خاص بواحد الراجل اجنبي، يعني هذا الخاص يعني قدرت هو بالنسبه له بانه لا تهضر معاه خاص مع داك الراجل، هو اصلا كيعرف داك الراجل يعني ما كيهضر مع بنت في خاص الا عنده واحد الهدف معين. هنا محمد تصدم بزاف صدمه كبيره لانه كان قرر يعني يتحدى اي حاجه في حياته، يتحدى الزوجه ديالو يتحدى الابناء ديالو، المهم ليسونسيال كان عنده الهدف ديالو انه يتزوج سعاد وتكون الزوجه ديالو. ولكن هو شنو ولا كيقول بانها يعني بالنسبه له ولات يعني كان هناك خيانه، كيحسبها خيانه لانه كيقول لك انا صارحتها بانني بغيت نتزوج بها، ولكن هي خانتني وبدات كتعرف رجال حدا اخرين، وهي كملات طريقها. انا كنعرف هاد السيده وكنعرف حتى هاد السيد هذا، كملات طريقها في المواقع الاجتماعيه واليومين هذا مازال ما مزوجاش، وهو يعني رجع للزوجه ديالو ولكن لداخل مضرور بزاف. كيقول لك انا كنت مستعد نتحدى اي حاجه غير نتزوج بها، وبانها عرفتها كتبغيني وعرفتها من عائله يعني محترمه بزاف، وبدا كيبحث عليها شكون هي بنت من هذه الى اخره. ولكن كيقول لك بانه هو كيحس بانها خانتنا يعني قامت بالخيانه ديالو. والقصه كي قلت لكم هو رجع للزوجه ديالو وهي مشات كملات الطريق ديالها، وكي قلت لكم هي راه مازال مزوجه اليومين هذا، وهو يعني كيحس يعني مازال كيبغيها، يعني شحال مره تحدث معاه كيحس مازال كيبغيها، ولكن كيقول لك انا خانتني. و كيقول لك كون كانت غير كتهضر في لايفات عاديين، ولكن بما انها دوز الخاص وبالاخص هذاك الراجل انا كنعرفو مزيان وما كيهضرش على اي حاجه، يعني لا كيهضر كيعطي الماده يعني من النوع اللي كيغري البنت بالفلوس باش تدوز معاه الخاص. وكنتمناو ربي يستر كل بنت والله يسهل على اي بنت كتبغي تتزوج، يسهل عليها بالله باش ولد الناس، والله يحقق الامنيه ديال الجميع. ويا ريت تقولوا لي الراي ديالكم في هذه القصه هذه، وكي قلت لكم راه قصه واقعيه 100%، وكنتمنى النجاح للجميع والسلام عليكم.